وتتلاقيت مع الصهد face à face، قال لي والله قارد لنعس. وترى صعب عندنا زوالا مع 7 ديال الصباح. والله يحسن العوال المحاسيد، والصهد من الداخل والصهد من برا، وتشي المكتوب. وتشتي الراجل يتلقى جالس في قهوة مع جوج ديال النهار في هاد الصهد، وعرف راه عنده جهنم في الدار. وانت شو دابا كاين اللي كيمشي على نهار البحر وعام ديال السطوريات مصدعنا. والتشتي المغرب حاليا ومقصوب على جوج، النص مبحر والنص الاخر مبخر، وانا مسلوق. هذوك الناس اللي كيقولوا الفلوس ما كتصنعش السعادة، ها الصيف وصل وباش غتسافروا بالاخلاق. وغير كيحتاجوا جسم الانسان يوميا بين 200 درهم الى 500 درهم، اما القسال ديال 3 يترو ديال الماء هذيك راه كيحتاجها غير النعناع. وتشتي انا مع احترامي للفيتامينات، وما كاينش اللي كيعطيني الجهد قد الفلوس. وهذا message للوالده، ملي تكوني تدعي معايا وركزي ليا غير على الفلوس، اما ولاد الحرام خليني مني ليهم. وداك خونا اللي قال لك فياق بكري بالذهب مشري، الله يرزقك العذاب، ما خليتينا شبعنا نعاس ما ربحنا ذهب. التشتي اللي حسيتو بشي هزه ارضية هاد الايام، ما تخافوا ما تدهشوا، راه انا ضربت الدنيا بركله. وانت كتكون فقير وما خدامش وكتنعس مزيان ويجوك احلام زوينة، وانت كتنوض تخدم، وانت كتولي فقير وعيان وكتنوض بكري وما عندكش الوقت، وما علاش؟ انت شو التكنولوجيا في اوروبا، كتسمع iPhone، iPad، iMac، وتعالى شو التكنولوجيا العربية، اي ظهري، اي كرشي، اي عيني، اي قلبي، اي ميمتي، اي حنة. وتا الحرارة غير ديال الواحد يمشي المرجان ويستف معاهم الحليب ودانو. وتا انا بغيت اتاكد من واحد المعلومة، كيقول لك تفي الضو باش تبرد الدار. شكون هاد العالم اللي خرج هادشي؟ وتا كاين شي سكيريه وكيخسروا 40,000 ريال الليلة باش ينساو الفقر. واخيرا مصر ماركات اول هدف ليها في كاس العالم في حياتها، ولهذا دابا عاد فرعون غادي ينعس مرتاح مع راسه. والتعدي واحد صاحبي لما وسوس ليا الشيطان كيوسوس ليا هو بلاصتو. والتعدي واحد السؤال محيرني دابا، واش اللي داير قلب اصطناعي تا هو كيحب ولا لا؟ وتتعادلنا مع البرازيل وبقى فينا الحال، علاش ما ربحناوش؟ والله الا تصرنا، والله الا تصرنا. وتا البارح مشينا سهرنا عند واحد الصديق في واحد الفيرما، ناض ذبح لينا معزة وشويناها وعرقناها بالمزيان. دابا شوية عيط ليا قال لي المعزه كاينه والكلب ما كاينش. وتا واحد المرة كنا في الطاكسي كنهضروا على الاوضاع ديال المغرب، وهي تنوض واحد الوحدة كتنقز قالت لي الحمد لله لقيتو الخبز كولو سكتو. وانا نقول لها خالتي دابا الا بغيت نخطب بنتك شحال غادي تطلبي ليا من الخبزة؟ وتا الطريق كاملة وهي غادية ساكته. واحد قال لمرتو، قال لها جيا، قال لها اشبه ليك نرجعوا ايامات زمان. قالت لي كيفاش؟ قال لها شوفي ما تعرفيني ما نعرفك. وواحد قال لمرتو عرفتي قبل ما نتزوج بيك وكنت نحس براسي منحوس. قالت لي ودابا؟ قال لها دابا صافي تاكدت انني منحوس. لا لله والدعم. وهادي واحد المراة قالت الراجل هو بشعيب، قال لها نعم فاطمة. قالت لي خاصنا نبدلو التلفازه، وقال لها انت جيتي قبل منا. المهم من ذاك النهار وفاطمة كدور تقول التلفازه الله يعمرها دار. عند وحده خطابه واحد البناي، قالت لي من بعد زواجنا خاصنا un voyage. قال لي واش ديال الرملة ولا الكياس؟ واحد الصقعه سولت راجلها، قالت لي الا جاوبتيني نعطيك اللي بغيتي. قال لها تفضلي. قالت لي شنو هو الفرق ما بين امك وامي؟ قال لها امي ولدتني انا وامك ولدت لي الدنيا كامله. قالت هي تعطي الذهب ديالها كامل وبات ما صبح. وقال لك هذا واحد السيد قال صاحبه، قال لي اي حاجة كتدخل لراسي كنبقى مذكرها، قال لي عندي ذاكره قوية. ويقول لي صاحبه، قال لي واش مازال عاقل على الفلوس اللي بسلفك؟ قال لي لا، دوك دخلوا لجيبي ما دخلوش راسي. وتا واحد الواحد سولاتو مرتو، قالت لي فينك؟ وقال لها بكل ثقة، قال لي انا عند الوالدة. وقالت لي كمل شغلك وجي للدار، امك راه عندنا في الدار. وتحصل حصله ديال الكلابه. الحمد لله كندا مشات، راك فرنسا. فرنسا ولا الحمارة؟ وتجبدنا فرنسا يا خو، سبحان الله يا خو. وتقام الحمار ما حملهاش. غنلعبوا مع فرنسا الثاني عشر ولا؟ واقيلا غنلعبوا. المهم فرنسا راه والله ما عندك. انا فرنسا بعدا راه ما كنسميهاش فرنسا، راه كنسميها لاعبين حنا مع شي فرقه ديال افريقيا جارين عليها ولا ما. البارح لعبه هي واحد ابيض ودي فرنسا. او تجي دابا فرنسا كتلقى فيها افارقه، الانجليز افارقه، بلجيكا افارقه. اين هذه؟ حنا لاعبين ضد الافارقة. دابا فرنسا ترى المنتخب كامل ومن القول الكحل وكل شيء افريقي يا صاحبي، وكيقول فرنساوي. الله يفرسن امك الراس. طابع ثلج. لا صاحبي نغلبوهم ها 600-0 ولا. دابا شحال من واحد تتلاقى معاه تيقول لك فيا المس، انت ماشي غيكون فيك المس، انت خاص يكون فيك poste ديال الضوء. ما كدير لا رقيه، ما كدير اذكار ديال الدخول الحمام، ما كدير اذكار الخروج، ما كتوضا ما والو. واش بغيتي يكون فيك؟ واش بغيتي يسكنك؟ ها علي بابا. ويلي ويلي. ولا الا كتلاقى مع بنادم الاكثرية دابا ولات امراض كتسمعهم ما كانوش بكري. المس مقيوس كيطيح مضروب ومناش هادشي باينة. والبعد عن الله، واش تبعد على الدين ديالك؟ ما كتخرج تقول بسم الله توكلت على الله، في الماكلة ما تقول بسم الله، ما تقول الحمد لله، ما تعطس تقول هادي، تدخل الدار خاصك تقول دعاء، تخرج تقول دعاء، اي حاجة عطى لينا الله فيها الدعاء. والله لا تاديتي وتكون طاهر، تكون موضي ومصلي الصلاة وخرج. بغيتي ما يكونش فيك المس، ترى ماشي المس، ترى عندنا الزهر فينا المس. الانسان خاصو يدير الحصن لراسو، يحصن راسو لا بتا حاجة، لا بخور لا بتا حاجة، بكلمات يقولهم وغيولي بخير وعلى خير، ما في كلام مس لا والو.